بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ومن والاه، أما بعد. أولا نحييكم بتحية عطرة مباركة مسنونة، تحية الإسلام والمسلمين وتحية أهل الجنة في جنات النعيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد التحية والسلام نشكر الله الواحد العلام على أنه من علينا وأحسن إلينا بنعمة الإيمان والإسلام. نقدم إلى حضراتكم أخلص التهاني بمناسبة عيد الأضحى المبارك بسنة 45 و400 وألف من الهجرة، وندعو الله عز وجل أن يجعل هذا العيد عيدا سعيدا مباركا لنا ولجميع الأمة الإسلامية ولجميع البشرية. ونقدم هذه الكلمات، كلمات التهاني والتبريك، نقدم إليكم أصالة عن نفسي ونيابة عن المعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال، ونيابة عن كل عضو وكل مسؤول وكل من يتعلق بالمعهد الإسلامي العربي. وندعو الله عز وجل أن يجعل هذا العيد مباركا، وخاصة ندعو الله عز وجل في هذا الوقت لإخواننا في فلسطين، وندعو الله تبارك وتعالى أن يحفظهم ويحفظ جميع المسلمين، ويحفظ المسجد الأقصى والحرمين الشريفين، ويحفظ المسلمين في كل مكان. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.